جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. بس هلأ جاية تقولي لي بعد ما قرب يخلص العرس؟ طيب قولي لي نيرمالا، ليش ما قلتي لي بوقتها؟ أنا كنت حاسة إني شايفته بس ما قدرت أتذكر وين شفته، وهلأ بالزور تذكرته. كنت عم فكر وين شايفته ومن شوي هلأ تذكرت. شفته جاي لهون وهو ماسك قنينة المشروب، بس أول ما تذكرت اجيت وقلت لك. قصدك هدول الناس؟ يا ربي يا ربي ساعدني. عمتي، عمتي هذا هذا مو أبو لمازن؟ يا ربي هذا أبو لمازن وشكله سكران. شو بدي أعمل؟ شو هالحالة اللي هو فيها؟ شو في؟ شكله كأنه سكران.